الشاعر عبد العزيز نجم الجازي قال جاذر ونام كنت قال حاجر ونام كنت نعرف حجره قديم الدهر في الكون ياما يجرع. قال كم عقيره وكم بر خشينا وكم سريره متزاحيات ما فيهن تشوف بصيرة فايت الحباري والفروق البجرة، وكم هوت حايل في الوطاه غديره وربيع مسمحة فيه الغروب وفجرة، موالف علي ما مشاه وده ويرة علي ما لهاني لا عمل لا تجرى. حاجر ونام ما كنت نعرف حجرة قديم الدهر في الكون ياما يجرى. هنا لزمن علي اني نمشي معاه واني نسير الشاعر الكبير ولي فخر للامانة. نقلت حجر كيف طير الحصاوي وين حمى الصيفه، وانتم عارفين الطير في الصيف يربط. حجر كيف طير الحصاوي وين حمى الصيفه، لا شيل لا رحله ولا تصويفه ولا له طمع في صيد مهما يجرى. بزارة كريم معاه في التكليفه قريب 8 شهور داخل حجره، نير ريشته يعزق يبان لصيفه تحلف لا صايغ ملمع فجره، دامي وجاذر من الرباط وحيف ما يهون لا في بيع لا في تجرة. خطرها احنا في الحجر توا كيف يفرج علينا من كتب ما يجرى. حجر ونام ما كنت نعرف حجرة قديم الدهر في الكون يا ما يجرى. مصايرة لها شاعر كبير ولي فخر اني نساير شاعر بحجم عبد العزيز نجم الجازي. اهداء طيب للجميع، ان شاء الله يفكنا الله من الحجر ويفرج الله عن البلاد وعن العباد. تحياتنا للجميع واستماع طيب للجميع.